سبحان الله، عندما يخترع الإنسان شيئا مهما تفوق فيه لابد أن تجد فيه النقص، لابد أن تجد فيه الخلل. التكنولوجيا الأمريكية المتطورة جدا فشلت في توجيه طائرتين فقط، طائرة للركاب وطائرة حربية أخرى، فاصطدمتا مع بعض، مع العلم أن المسافة كبيرة والمجال مفتوح أمامهما. أنا سأخذك أخي الحبيب إلى الصناعة الإلهية. انظر معي هذا المشهد لأكثر من 100,000 طائر يطيرون دفعة واحدة بجانب بعض دون أن يلمس أحدهم الآخر ودون أن يحدث اصطدام. هذا ما نراه في طائر الزرزور العجيب الذي حير العلماء. اليوم العلماء يقولون، يتساءلون: من الذي يوجه هذه الطيور؟ من الذي يتحكم بهذه الحركة؟ من الذي ينسق حركات الأجنحة؟ حقيقة كل طائر يستمد حركة أجنحته من الطائر الآخر، وكأن هناك تكنولوجيا متطورة لتوجيه عشرات الآلاف من الطيور لتطير مع بعضها وترسم لوحات فنية رائعة دون أن تسقط أو تصطدم. وهذا المشهد على فكرة الطيور تقوم به منذ ملايين السنين، بل عشرات الملايين من السنين، دون خطأ قاتل. اليوم التكنولوجيا الأمريكية على الرغم من التطور العلمي الهائل إلا أنها فشلت في توجيه طائرتين فقط. والله أيها الأحبة، أنا أستحضر معكم هذه الآية الكريمة عندما نتأمل التكنولوجيا الإلهية، الصناعة الإلهية. قال سبحانه وتعالى: صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. والله لا نملك إلا أن نقول سبحان الله.